السلام عليكم البنات، j'espère تكونوا مزيانين. la vidéo اللي فات درنا كيفاش نبداو من الصدوق، ودابا غادي نديرو الفتحة ديال العنق. الفتحة تاع العنق هانتوما كتشوفوا من الصدوق كملته وقلبت الخدمة، قطعت تقطاعي في الجناب. دابا غادي نوري لكم كيفاش نفرقوا الخدمة ونخدموا الفتاحي. غادي نخدم هاد السنيسله هادي حتى الفوق، غادي نغرز هاد الغرزه هادي، نغرز في الثوب، نغرز حداها، نرجع في هذه اللي يلاه درت، نصمي باش يبان لكم. نعاود نغرز في الثوب، نغرز في هذه الغرزه، نرجع فيها، نغرز في الثوب، نغرز في هذه الغرزه هذه، نرجع في هذه اللي يلاه درت، نغرز فيها، غرز في الثوب. دابا غادي نغرز في هذه الغرزه هذه، نرجع في هذه الغرزه، غادي نمشي على هذه الطريقة هذه حتى نكمل هذه السلسلة حتى الفوق. انا غادي نكتفي بهذا الشويه باش نجي نوري لكم كيفاش نطلع هذه السلسلة هذه، كيفاش نخدموا المربعات باش تفهموا. بعد ما كملت هذه السلسلة دابا غادي نطلع هذه، غنغرز في هذه الغرزه، نرجع فيها، نرجع عاوتاني في نفس الغرزه، الغرزه اللي يلاه درت، نعاود نرجع فيها، نغرز هنايا، نعاود نغرز في الغرزه اللي درت. كنمشيو بهذه الطريقة هذه، الغرزه اللي درنا كنغرزو فيها ونعاودو في الاخرى وحنا غاديين، سهل جدا. وبالنسبة للبديه راه هضرت عليه في الفيديو اللي حطيت لكم، هانتوما كتشوفوا. غادي نمشي على هاد الطريقة هذه حتى نطلع هاد السنيسله، نطلع فيها واحد شوية ونرجع نطلع هاد السنيسله هذه، ها هي. نوري لكم كيفاش نزيدوا الخيط فيها. رجعت من بعد ما طلعت السلسلة، دابا غادي نزيد الخيط، نوري لكم الطريقة كيفاش نزيدوا الخيط. كنجيو لهاد الغرزه هذه فاش غرزنا الاخر، الغرزه الاخرى فاش غرزنا كنغرزو فيها، كنخليو هاد الخويط هذا وكنجيو نضربو في هاد الغرزه هذه، كنجيبو هاد الخويط لهاد الشيء وكنديرو الغرزه ديالنا عادية، كنغرزو في الغرزه اللي يلاه درنا، نرجعو معنا هاد الخويط لهاد الشيء، نديرو الغرزه ديالنا، نرجعو في هاد الغرزه هذه اللي درنا، هانتوما كتشوفوا. غادي نقطعوا هاد الخيط باش ما يديرونجيناش. كنغرزو عاوتاني الغرزه ديالنا عادي، وحده حدا وحده. هانتوما كتشوفوا غادي نغرز هنايا. نعاود نرجع فيها. نعاود نرجع في هاد الغرزه هادي. غادي نمشي على هاد الطريقة هادي تنطلع هاد السنسله ونرجع لكم. طلعت السناسل بجوج، خليت الثالثة حيت هذه ما غاديش نطلعها، غادي نرد هاد الخيط لهنايا ونعقدو، وخليت جوج سناسل في الجهة الاخرى. نطلعوا هاد السنيسلات. فرقت دابا الفتحة، هانتوما كتشوفوا طلعت هادو. دابا غادي نديروا المربعات، غنحسبوا 6، 1 2 3 4 5 6، 6 الغرازي ونغرزو. نرجع الراس تاع المربع ونغرز. نعمر 4 الغرازي. نرجع عليه ب4 الغرازي. نرجع عليه ب4 الغرازي. نرجع ب4 الغرازي. نرجع عليه ب4 الغرازي. نرجع عاوتاني ب4 الغرازي. نرجع عليه ب4 الغرازي. نرجع عليه عاوتاني ب4 الغرازي. دابا غادي نحسبوا 6 الغرازي في هاد السنيسله ونغرزو 1 2 3 4 5 6 ونغرز. نرجع عليها ب4 الغرازي باش نشد في الجهة الاخرى. كما كتشوفوا كملت المربع، غادي نغرز في الجهة الاخرى، غادي نحسب 6، 1 2 3 4 5 6 ونغرز. نرجع الراس تاع المربع ونغرز. نعمر عليه 4 الغرازي. نرجع عليه ب4 الغرازي، نمشي ونجي عليه ب4 الغرازي حتى كنكمل المربع ديالي ونشد في الجهة الاخرى. نكملو ونرجع لكم. خدمت النص في المربع، تقاضى ليا الخيط. جيت نوري لكم الطريقة كيفاش نزيدو الخيط في المربع. هانتوما كنغرزو نفس الغرزه اللي غرزنا فيها، حيت انا خدامه على الخيط على 2 ما كيبانش، وحتى الخيط على 3 ويمكن لكم ديروا هاد الطريقة. هانتوما غرزت عليه وغادي نغرز على هاد الخيط، غرزه 2 صافي. ونقطع هذا الخيط، نرجع على المربع ديالي بربعه الغرازي، نمشي ونجي عليه حتى يكمل ونرجع لكم. كملت المربع، دابا غادي نغرز في السلسلة، غادي نحسب عاوتاني 6، 1 2 3 4 5 6 ونغرز، ونرجع على المربع بربعه الغرازي باش نشد في الجهة الاخرى ندير مربع اخر. كنمشي بنفس الطريقة. غادي نحسب عاوتاني 6 ونشد في الجهة الاخرى، نكمل هادي ونوري لكم كيفاش نطلعوا هادي حتى هي بنفس الطريقة. كنديروا غير جوج خطوطه وهادي كتبقى هكا. نزيد مازال مربع في الخط الثاني كتوضيح. نحسب 6 الغرازي في هذا السطر ونغرز، نرجع من الراس تاع المربع ونغرز. نعمر 4 الغرازي، نرجع عليه بربعه الغرازي ونمشي ونجي عليه حتى يكمل ونرجع لكم. بعد ما كملت الفتحة ديال ال col وقلبت الثوب، هانتوما كيف جات، جوج صفوفه في هذه الجهة وجوج في الجهة الاخرى، كتكون بحال هكا، والصفيه في اللي الوسط كيبقى بحال هكا. الخيط كنعقدو اللور ديال المربع. يلا نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. بالنسبة لل finition ها هو كيكون ديال الفوق، كدوزي جوج خطوطه.